وقول لي اخي فرعون المصري، فين نتجهوا هاد الوجهة دابا؟ يا ابني كوكب لالا مالك الله. وضروري تحرجنا اخي فرعون المصري. هادوك الناس راه واخا كتضحك معاهم كيتقلقوا دغيا، وحنا راه معروفين المغاربة قشابيتنا واسعة، ولكن هما دغيا كيتقلقوا. الا زعما راه الهربة مع هاد الجزائريين. ودابا جزائري ولد بلادو جا للعيون وكيقول ليه انا راه في مدينة العيون، كيقول ليه لا راه ماشي راية المغرب هذيك، راه راية السويد، وماشي هربوا لك هاد الناس. وين راه ال drapeau نتاع المغرب؟ وين راه؟ ده واحد من كوكب لالا جايب مدينة العيون وعمال يقول هو فين راية المغرب؟ فين علم المغرب؟ وروني، احنا مش محتاجين نوريك، بس ما علينا شوفوا. فينا وا سير. هذاك سير. نتاع سويسرا خويا 8 خويا كيلو نتاع سير هذاك سير نتاع ورينا سويسرا ال drapeau هذاك. ديال المغرب، سير خويا سير. هذاك سير نتاع ورينا سويسرا ال drapeau ديال خويا المغرب. العزيز، ماهوش نتاع المروك هذاك، راك تمسخروا بينا ولا واش؟ يا اسمعي اسمعي. يا تحية الجزائر خويا.